كنصبغ تقادات ليا الصباغه، ودابا جيت ل Home Depot باش ناخذ الحكاك اللي غادي يخصوني باش نكمل الصباغه ديال الدار. غادي تقولوا مع راسكم علاش كوثر ما كتشريش الصباغه كاملة ديال الدار كاملة في دقه واحده؟ نقول لكم انا كنصبغ بيت وكنرتاح واحد السيمانة حيت عندي شغلات اخرين خاصني نقضيهم، عاوتاني علاش كنصبغ البيت الثاني. ساليت من Home Depot، دابا جيت ل Dollarama ناخذ داكشي اللي غادي يخصني، وانا كندور نلقى نفس الشيء تقريبا اللي خديت من Home Depot بواحد 15 20 دولار، وهنايا في Dollarama كيبيعوها غير ب 5 دولار، وبطبيعة الحال غادي ناخذها حيت رخيصة. وخديت حوايج اخرين، امي غادي نمشي للدار ان شاء الله غادي نشارك معكم كاع داكشي اللي خديت. ودابا غادي نمشي ل Home Depot نرجع ديك الشتا قبل ما يسدو. ودابا غادي نشارك معكم داكشي اللي خديت، واغلبيه ديال الحوايج اللي خدينا غير طابلوات والسبايغ، هادو كنديرهم بحال des activités انا وراجلي. بعض المرات كيكون الجو خايب في الزنقة، يعني ما كايناش الشمس الحرارة ولا كاين البرد ولا كاينه الشتا، كنجبدو هاد الطابلوات كنبقاو نصبغوا في الدار. بصراحة ما كنلصقوهم لا في حيط لا والو، غير المهم كندوزو بهم الوقت وصافي. وشريت هاد العصا الطويلة باش نصبغ بها الدروج وداك البلايص اللي بعاد. شوفوا راها طويلة، انا بعيد على التريه وغنضربها باش تشوفوا راها كتوصل لبعيد. وصباح الخير ونهار جديد. ودابا غادي نحل معكم بواطه من هذوك البواطات اللي كانوا وصلوني فاش جات عندي صاحبتي، والمفاجاه الكبرى واخيرا خدينا بلاكار ديال الصبابط. صراحة هذا كان صغير شوية، خدينا يعني غير خصنا شوية داك الصبابط اللي كاين حدا باب الدار، ما كنحملش نشوف انا داك السبرديلات وداك الصنادل حدا باب الدار، ما كنحملش نشوفهم، غير درق شوية داكشي. هاد البلاكار هذا خديناه من Structube، كانت واحد la promo خديناه ب 100 دولار زائد les taxes بطبيعة الحال، وكانوا فيه ثلاثة ديال الالوان، كان الابيض والكحل والخزي. حنا خدينا الابيض حيت من بعد غادي نصبغوا يعني الحيط كاملين بالابيض باش ما يبقاش يبان، باش ما تبانش شي حاجة مفروزه لا بلاكار لا شي حاجة. وانا اللي كان كيسحبني الكنديان ما فيهمش تبرقي، وساعة طلعوا اكبر برقاقين. حنا نهار وصلتنا هاد la commande راه بقات كتسنى حدا الباب الدار، ولكن راه ما باينش داك بلاكار ديال الصبابط لا حتى شي حاجة. ونهار بغينا نركبوا هاد البلاكار راه كنا سادين الباب وحتى شي واحد ما كان كيشوفنا لاش كنديروا لا والو داخل الدار. ودازت ليام واحد النهار ويجي عندنا واحد جارنا ويقولنا منين شريتو داك البلاكار ديال الصبابط، حيت عجبنا انا ومرتي وبغينا نشريو فحالو، وراه ما كيبانش، ما عرفت كيفاش شافوه الله اعلم. وصلت 5 ديال العشية ووقت العشاء تعشينا، ومن بعد عاش غادي نمشي نكمل الصباغه. انا بقوة ما كنخاف من الحشرات ولا ما كنحملهمش، اي prise كنحلو ضروري ما كندير فيه داك الدواء ديال الحشرات وعاش كنسدو. كان كيسحبني هاد البلاصة صافي راه نشفات، ولكن كانت باقي، وقلت صافي حتى من بعد ونعاود نرجع ليها ندير ليها الدواء ديك الساعة ونسدها. وغتقولوا لي كوثر هاد الخدامي ديال الرجالة وداكشي ما علاش كديريهم؟ انا صراحة انا كيعجبني ندير هاد الاعمال بحال الشاقة ديال الصباغه، ديال الضو، ديال المهم انا كيعجبني بحال هكا. ولا شفتوا المحتوى الاولاني ديال القناة ديالي راه كنت كندير غير الصباغه وكنت كندير الضو، البولات، المهم هذا هو المحتوى ديالي وانا هادشي كيعجبني بزاف. وكان راجل حتى هو كان عارفني كان كيعجبني هادشي، قال لي هاد الدار ديري فيها اللي بغيتي تريبي ريبي ديري فيها اللون اللي بغيتي، المهم راه projet ديالك ديري فيها اللي بغيتي. درت ال couche الاولانية في هاد الدان تقريبا فحال البيت، ولكن غير هو ما كتكونش فيه لا شرجم لا والو. ودرت ال couche الثانية في هاد البيت نعاس، ودرت ال couche الثانية في هاد الدان. المهم راني حادقه. ودابا غادي نمشي لهاد la chambre الثانية ولا الثالثة، ما عرفت كيفاش غادي تحسبوها، هو اللي جمعت فيها داك الروينه كاملة اللي كانت لتحت ولا كانت في البيوت كاملين، كلشي جمعته هنا باش ما نبقاش نشوف داك الروينه في اي بلاصة. ودابا غادي نمشي نستراح واحد شوية، غادي نمشي ندير الدواء في دوك البريزات اللي كنت déjà حليت. خرجت هذيك الروينه كاملة اللي كانت في هذا البيت، بقى غير هذا البيرو كان ثقيل وما كانش راجلي في الدار، كان خارج مع صحابو. ودابا غادي نستراح واحد شوية، انا عندي استراحة هي نمشي ندير شي حاجة اخرى. وجيت نبدل هادو ديال التهويه، هادوك القدام كانوا غير ديال بلاستيك وكانوا كاملين موكولين، وشريت هادو جداد ديال الحديد وكانوا تقريبا نفس la couleur ديال الارض. في الفيديو الجاي غادي نشارك معكم شنو وصلني وشنو شرينا الدار، وغادي نسبق معكم الدروج وبزاف ديال الحوايج اخرين غادي نشاركها معكم. ولا وصلتوا حتى هنا ما تنساوش تخليو ليا شي j'aime وشي commentaire زوين بحالكم. وبزاف ديال الناس كيطلعوا ليا انهم كيتفرجوا في les vidéos ديالي ولكن ما مشاركيش عندي في la chaîne، ما فيها والو تشاركوا، راه فابور ما كتخلصوا فيها والو.